السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. نعطاكم اليوم problème 5 تاع Project Euler. قال لك 2520 is the smallest number that can be divided by each of the numbers from 1 to 10 without any remainder. What is the smallest positive number that is evenly divisible by all of the numbers from 1 to 20؟ Donc راه يقول لك هذا العدد، قال لك هو العدد كاع الصغير اللي قابل قسمة على 1 حتى ل10، donc 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 و1، هادو قاع قابل للقسمة على هذا العدد. قالك هذا هو العدد الصغير قاع اللي عنده هذا الخاصية. قالك القالي العدد الصغير قاع هذا، زعما العدد الأول اللي عنده الخاصية اللي قابل قسمة من الأعداد 1 حتى ل20، ياك؟ كي يقولك قابل القسمة سما اللي يكون الباقي 0. غادي العدد بالك يجينا كبير، donc اللي تعرفوا les types de variables في كسموه في C، C++. Bien sûr حنا خاصنا integer اللي فيه زعما كسموه باش تحط فيه رقم وتشوف هنا زعما ال valeur à peu près دايرين نجمة كيما هكا، نجمة parce que زعما valeur maximale ça dépend على ال système ولا l'implémentation تاع ال compiler ولا ال library. حنا غادي نديرو الكبير كاع كيما هكا، unsigned long long int، خاطر حنا غادي نخدمو غير بالاعداد الموجبة، donc هذا غادي يساعدنا bien. وغادي تشوف les tutoriels اللي غادي قادمين في الحلقات القادمة تاني غادي نستعملو، parce que غادي نخدمو بالاعداد كبيرة، donc ماذا بيك تستعمل هذا ال type de variable. الا تخدم بالاعداد الموجبة تنجم تخدم في بلاصة unsigned، parce que unsigned في بلاصة unsigned تستخدم زعما الحاجة normale، بصح ال valeur شغل ال valeur maximale مش كيما unsigned، ولكن يكون عندك اعداد سلبية. Donc unsigned long long int integer فيه شغل 64 bits. نروحو الكود. درك هي نجم تكتب هنا كيما هكا unsigned long long int solution égal 0، ياك؟ بصح دركا الا غادي نستعملو بزاف من هاد ال type de variable، نستعملوها بزاف، نجمو نصنعو ال variable تاعنا avec typedef، دير unsigned long long int وتعطيه اسم دركا uint 64 parce que فيه 64 bits، ياك؟ Voilà، رانا صنعنا كسموه، ودركا تنجمو نستعملو ال type هذاك 64 هكا، ياك؟ غادي نصنعو fonction booléen يرد booléen divisible، ياك؟ وعندها input number، ياك؟ واه دركا غادي نبداو نديرو for loop صغير. نجمو نبداو ب1، techniquement نجمو نبداو ب1 ولقى i يكون اصغر او يساوي 20، ياك؟ وكل خطرة i نزيدو له 1 ونشوفو الى هذاك le nombre هذاك اللي غادي اللي نباسوه، نشوفو الى divisible par i. ياك؟ الى ماشي divisible شنديرو له؟ نقولو return false, ça veut dire il n'est pas divisible. Sinon إلا قاع divisible من 1 حتى 20 نقولو له return true ياك. من بعد هنايا نجمو حاجة simple نديرو par exemple while loop while true. هنا غادي درك كيما ال IDE يقول لك endless loop, donc خاصنا نديرو quelque part if statement باش نخرجو من ال loop. نقولو if divisible solution ياك break, sinon solution نزيدو لها 1. تسمى غادي نبداو من ال zéro ونقعدو نطلعو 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 نطلعو, enfin نبداو من 1 وقيلا parce que zéro ما جاياش فاهم. نبداو من 1 كل خطرة نزيدو لها 1 ونعيطو لل fonction divisible. وال fonction شا يدير غادي يشوف زعما إلا من 1 حتى 20 إلا قابل القسمة، إلا ماشي قابل يقول لك false، يقول لك ماشي قابل غادي يزيد له 1، وإلا قابل غادي يخرج من ال while loop هذا ونافيشو سكسمو la solution ياك. نشوفو اش تعطينا هذه. لقينا solution نقول في environ 6 secondes. دركا هادي نجمو كشغل نزيدو لها في السرعة. علاه؟ دركا حنا رانا هنا كل خطرة نزيدو لها 1، ولكن العدد 18 ولا 19 هكا غير قابل للقسمة على 20، donc على ما نزيدولاش كل خطرة نزيدو لها 20 ونبداو من 20. donc هادي في بلاصة ما donc ال loop تاعنا غادي شغل في بلاصة ما يزيد شغل كل خطرة نزيدو لها 1 غادي نزيدو لها 20، donc ال loop غادي يكون أسرع. كذلك هنا في divisible كون نجيب الأعداد هادو كاع 4 5 6 7 8 9 10 ياك 11 12. هي ما عنديش ورقة دركا donc نديرو direct كيما هكا ياك 18 19 20. كون نبداو من العدد 20 ياك، نبداو من العدد 20 كيما هكا، و في بلاصة من نزيدو له نقصو له كل خطرة نقصو ياك. العدد 20 كون تشوفو العدد 10 كي يكون واحد العدد كي يكون قابل قسمة على 20 صافي ديال هذاك العدد ثاني كي يكون قابل قسمة على 10 ياك، وكي يكون العدد قابل قسمة على 18 يكون ثاني قابل قسمة على 9، وكذلك 8. راك تشوف 16 كي يكون عدد قابل قسمة على 16 يكون ثاني قابل قسمة على 8، خاطش 8 مضاعفة 16 من مضاعفة 8. وغادي يكون نشوفو 7 7 مع 14 مع 14، 6 مع 12، 5 مع 15، 4 12 و 16 راك فاهم. donc هاد الأعداد الأولى هادو نجمو كاع ما نديروهمش في الحساب. donc au lieu نحسب au lieu نحسبو حتى 1 نحسبو حتى 10 ياك. سما غادي غير هاد الأعداد نشوفوهم إلا قابلين للقسمة، نشوف واش تعطينا. Voilà دركا قبيلات كان دايرها environ في 6 secondes، دركا دايرها même pas 4 secondes، قول نص. C'est bien, performance شغل واه c'est bien. J'espère عجبتكم هذه الحلقة. وإن شاء الله إلى الحلقة القادمة. السلام عليكم.